حرام عليك، انت ماشي بسرعه 120. يا باشا انا كنت ماشي 80. ما تكدبش يا ابو السيد، سرعتك كانت تعدي ال 200. وما كنتش رابط حزام الامان، ده انت شورتك سودا. يا باشا دي الحاجة الوحيدة اللي انا عملتها قبل ما اطلع، ان انا ربطت حزام الامان. والله يا ابو السيد عمرك ما ربطت حزام الامان. ما تسكتي يا ام السيدة تدفعيني غرامة، اسكتي بقى. هو على طول بيزعق كده يا ست هانم؟ لا يا باشا، لما بيكون سكران بس. يا سعديه. ايوه يا ابو السيد. سمعت الخبر الجديد يا قلبي؟ اللي عنده 10 اطفال بيكسب 1,000,000 جنيه. بجد يا قلبي؟ بس احنا عندنا 9 بس. ما انا عايز اصارحك يا سعديه. انا كنت غلطان مع واحده من زمان وجبت منها طفل، ما اروح اجيبه واجي عشان نكسب الفلوس. ايه يا قلب، انا جبته. خش يا عمر. ايه يا قلب، امال فين ولادي؟ يا قلبي لما ابهاتهم عرفوا الحوار ده، كل واحد جه خد ابنه ومشى. باركيلي ياما، جبت 100%. ومالك مبسوط كده ليه؟ ابن خالتك جاب 140. 140 ليه؟ كان سايق على الدائري. باركيلي ياما، انا خطبت. ومالك فرحان كده ليه؟ ابن خالتك خطب واتجوز وخلف وطلق. باركيلي ياما، جبت العربية اللي نفسي فيها. ابن خالتك محمد رمضان. باركيلي ياما، مش هينفع والله. ليه مش هينفع؟ ابن خالتك لسه مباركاله الصبح. انا تعبان يا دكتور، حالتي النفسيه بايظه خالص. لو سمحت يا دكتور، الفتره اللي اسمها فتره وهتعدي دي قدامها قد ايه بالظبط؟ عشان شكلي اتحشرت فيها. ده حتى وانا بدور على اليوتيوب يا دكتور لقيت فيديو لعلاج النحس، جيت اشغله النور قطع. طب انت نفسك في ايه يا حماده؟ نفسي يا دكتور ارمي حياتي على حد واطلع اجري. وانت يا حماده واخد مراتك عن حب ولا عن صالونات؟ واخدها على قد عقلها. بتعمل ايه في يومك يا حماده؟ بستنى اليوم يخلص. بس انا بتعب وبشتغل يا دكتور عشان اوصل لمفتاح الفرج. وحياتك لا يطلع ببصمه يا نحس. انت باصص لي ليه؟ انت اللي باصص لي. ليك يوم يا ظالم. قوم يا حماده لما اسالك. ايه يا استاذ؟ ايه الفرق ما بين امك وزوجتك؟ امي جابتني الدنيا بالغلط، وزوجتي هتخرجني منها. جاتك بله. واد يا محمد. ايه يا استاذ؟ انا عايزكوا ترسموا لي حمار في ورقه الرسم، والرسمه اللي هلاقيها احسن من التانيه هنجحه في الامتحان. طب اطلع بره وحياة ابوك عشان محدش يغش. حاضر. يا قائد يا قائد. نعم يا حماده. في سفينه من القراصنه جايه علينا. بتتكلم جد؟ اي والله يا قائد، شفتهم بعيني. روح هات القميص الاحمر بتاعي. حاضر يا سياده القائد. ممكن سؤال يا حضره القائد؟ اشمعنى القميص الاحمر؟ عشان لو جنودي لقوني اتعورت ما يتاثروش بدمي وما يخافوش. وبدات المعركه وانتصروا على القراصنه. وبعد اسبوع من الحادث. يا سياده القائد. نعم يا حماده. في حوالي 2000 سفينه من القراصنه جايه علينا. روح وهات البنطلون البني. البنطلون البني. وليه البنطلون البني يا سياده القائد؟ هات البنطلون البني. هات البنطلون البني. حلو يا بتاع المصريين يا خس، تعالى خد خضار بدل ما انت اسد هتبقى حمار. تعالي خدي من عندي فاكهة بدل ما انت ريحتك زفت هتبقي بنكهة. قرب قرب يا بيه، ده الكيلو ب5 جنيه. ب5 جنيه؟ انا عاوز كيلو. بكام؟ ب40 جنيه. احيع، ده انت لسه قايل ب5 جنيه. دي دعاية وكلام يشدك. هتشتري ولا مدك؟ تمديني ايه يا عم؟ فكك من شغل هشام الجخ والشعر اللي ما ياكلش عيش. هتشتري ولا اقلب لك ابو لهب في عصر قريش؟ وسع يا لوح. ده انا كل جروح. ياي صرصار بشنب. اما حرمه ما عندهاش نظر، تسيب المانجا وتروح للجزر. مرتي سعديه احلى واحده بتعمل ملوخيه. هروح اجيب لك كيلو لحمه عشان تبقى الاكله هنيه. مش مستاهله، الذبيحه موجوده.
قول لي بقى يا حسنين، ايه اللي خلاك تدوس الراجل بالعربية؟ يا باشا الله يخرب بيت بتوع شركة الاتصالات، انا جاتلي رسالة صوتية يا باشا بتقولي لو عايز 5 دقايق مجانا دوس 1، فرحت دايس 1 يا باشا، وانا لحد دلوقتي ما جاليش ال5 دقايق. انا عايز حقي يا حكومة.